4 دريال مدقوقه وامك كتقلب عليك وانت مريح كتلعب في مصطفى Street Fighter ولا Metal Slug. هذاك الصندوق كامل اللي كنا كنضلوا واقفين قدامه صغروه وداروه هنا. هي بصراحة كاين ما صغر منه. عندي مجموع في هاد ال USB، ما عرفتش واش كتعرفوه ولا لا، ولكن الفرق هذا غادي يرجعك ليام الطفوله. اول حاجة وهي joystick، ما عقلتش اش كانوا كيسميوها بصراحه. اللي كيعرف ليها السمية ديالها يكتبها لينا في commentaire. كتقدر تحيدها وتركبها كيف ما بغيتي، وعنده هاد القفل الا بغيتي تسورتو كيبان لك ال charge. والشاشه ديالو intégrée فيها 10 انش، ولا بغيتي تركبو في شاشة كبر فيه ال HDMI، وفيه حتى USB الا بغيتي تزيد مانيطات اخرين، وفيه carte mémoire هي اللي كتجمع فيها كاع الالعاب ديالو. الالعاب اللي فيه اكثر من 20,000، وتقريبا كاع الالعاب اللي لعبنا فيهم كنا صغار موجودين.